الخير متتبعين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كيبقيتو مع الصحة؟ كنتمنى من الله تكونوا في الصحة والعافية نتوما ووليداتكم باش تمنيتو. كدايرين مع هذا الجو؟ كاين شوية ديال البرد، الله يرحمنا. المهم المتتبعين، جيت نقدم معكم اليوم هاد الحرشه ديال السميده البيضاء، كتجي رائعة وكنتمنى تنال اعجابكم ان شاء الله، وهي كتجي بنينه في الماكلة وكنتمنى تجربوها. خليكم مع الفيديو والمقادير. ضفت السميده، زدت عليها الملح على حسب الذوق والعسل، كاس قل شي شوية ديال الزيت، ثم نبسبس كلشي مزيان باش تشرب داك الزيت وتشرب داك وتخلط ديك الملحة مزيان فيها وداك العسل، خلطو مزيان. وراني ما صورتش المتتبعين اللقطة فاش خلطت، قلت لكم المتتبعين ما صورتش اللقطة فاش كنت كنخلطها بالماء، راه تقطع ليا الفيديو ما شفتوش. المهم دابا ندهنوا المقله ديالنا ونرشوها بالسميده ونقرصوا الحرشه ديالنا، نقرصوها ونقادوها مزيان ونرشوا لها السميده على الوجه ديالها ونردو على النار طيب. ونتمنى تجربوها، راه كتجي زوينة وكتجي رائعة. المهم شهيوات بسيطة وصافي، داكشي اللي كنشاركوه يومياتنا كنشاركوه معكم، كنتمنى تقبلوا عليهم. وإلا عجبكم الفيديو كنتمنى تفعلوا الجرس وتخليو شي commentaire يكون زوين، الله يسهل عليكم، وفضلا ليس امرا. المهم الحرشه ديالنا ها هي رديتها كطيب تبارك الله، كتجي ما شاء الله، ها هي طابت ما شاء الله. المهم هي قاعد قلبناها، طاب زعما من الجهة الاخرى، هي طابت من الجهة الاخرى، ها هي قدمناها مع زيت العود وال confiture، شوية الفرماج واتاي بالنعناع، وبالصحه والراحة. ونتمنى ينال اعجابكم وتجربوها ان شاء الله، وراه كتجي رائعة رائعة. وحنا نقطعوها معكم تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. وانا وليداتي بعدا كيحماقوا على الحرشه، كيفضلوا الحرشه في الصباح يفطروا بها، ما يكرهوش ياكلوها يوميا يا المتتبعين، غير حنا تنغيروا شوية وصافي. ايوا نتمنى تعجبكم ان شاء الله. ها انتم المتتبعين سخونة مع هذا البرد هذا، والله الا تبارك الله بالصحة والراحة، ونتمنى تعجبكم ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو عجبكم المحتوى، خلونا شي like وخلونا شي commentaire يكون زوين، الله يخطيكم والله يخليكم وليداتكم، ونتمنى تجربوها بالصحة والعافية والله يخطيكم. ونتمنى ان شاء الله نحط لكم الجديد، ودمتم في رعاية الله الى الفيديو المقبل ان شاء الله، وبسلامه، bye bye.